وسر بقائها وعلى آله وصحبه وسلم يا كريم عليه السلام صلى الله عليه حبيبي رسول الله صلى الله خطرت بحسن تلطف وثناء خطرت بحسن تلطف وثناء واتت تحك السير في الظلماء فوثبت من شوقي ومن وجدي لها فوجدتها في حلة خضراء لله صلى الله عليه ناديت من أنت أجابت أسبي العقول بمكسب وثناء وسألتها ما الاسم قالت يا فتى الاسم سلمى بهجة الأحياء فحلفت أني عاشق ومتيم سحت دموع ممزجا بدمائي قالت تسلى يا أخي فإنني في عشقك يرتوي الحلفاء إن كنت تهواني فكن متأدبا اترك هواك وإن أردت هواي لله مولاي صلى الله عليه واسلك طريق القوم واتبع أثرهم واسعى لنا في غيهب الظلماء واغنم من الكاسات في جنح الدجى واسكر وكن من جملة الندماء وأحبتي إن كانت تبغي وصلهم فهم أهل ودي هم أهل ولاء لله مولاي صلى الله عليه إن كان يا سلمى مناك منيتي هذا رخيص منيتي بمنائي قالت قبلت عطية
متوسلا بالهاشمي محمد وبآله ساداتنا الكرماء. إني عبيد أثقلته ذنوبه ابن الحميد محرق الأحشاء لله. أرجو مولاي الصلاة صلى الله عليه. إني عبيد أثقلته ذنوبه ابن الحميد محرق الأحشاء. صلى وسلم ذو الجلال على الذي أسري به في غيهب الظلماء. الهاشمي محمد خير